ليستعيد من خلالها المكانة وليثبت بها الأقدام. هنا القائد الآن، هنا سالم الآن، هنا سالم الآن، هنا عملت الكرت الثاني. كرة بمحاولة لمصلحة الأخضر. الله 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 الله، يا الغنام، لمسة إلى عبد الله الحمدان، عبد الله الحمدان، الله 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 الله. لا زالت مستمرة وقائمة من أجل النهاية، من أجل النهاية، من أجل النهاية، من أجل النهاية، من أجل النهاية. الله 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 الله. شبابنا يا عراقيين، لا تضوجون، ترى شيء متوقع. كل احنا كنا ندري انه اذا شارك مصطفى سعدون وابراهيم بايش راح نخسر، وهذا الشيء متوقع. انا بالقناة قبل لا تبدا اللعبة، يعني انتم هم عذروا الزلمة، ترى مصطفى سعدون وابراهيم بايش انسابته ناسبوه، خذوه من عنده، فخلاص بعد ما يقدر يطردهم. بس انت تطرد انسابتك؟ مستحيل. هو بعد انسابته ذول صاروا. ليش تلعب خمسة دفاع؟ انت شنو، فايز مثلا؟ انت متأهل بالتعادل؟ دفتهم بعدين من البداية خمسة دفاع، باصين ما يعرفون يسوون، يصعدون كاس العالم. عمي حتى لو نصعد كاس ما نريد. ليش؟ لان اكو ناس تستحق، اكو الاردن تعرف تبني هجمة تستحق اكثر منه، خلوهم يصعدون. والله شي هاللعب هذا.